السلام عليكم، شوبير ديزاد كالعادة معكم. مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا اليوم. باغي نديرو فيديو شي صغير نتكلموا على المقابلة تاع Coupe d'Europe، البارسا، جوفنتوس البارسا. مقابله نحلوها على حساب المعرفة تاعنا، على حساب ما نعرفوا. غادي كيما نعرفوا حنا مقابله غادي تكون مقابله كبيرة ان شاء الله. نستمتعوا بمقابله، نستمتعوا بالجمهور، كما يقول لك les supporters، التشجيع تاعهم الفرق تاعهم، كما يقول لك حتى اخر دقيقة. غادي نشوفوا كما يقول لك حرب، كما يقول لك نشوفوا مقابله تاع مقابله كما يقول لك مقابله ضد كما يقول لك les attaquants تاع البارسا ضد les défenseurs تاع الجوفنتوس، خاطر من احسن ما عندها جوفنتوس في ال défense في الطليان، من احسن les défenseurs راهم في الطليان اللي راهم في الجوفنتوس. كما يقول لك les défenseurs ملاح بمعنى الكلمه. Les attaquants تاع البارسا ثلاثي الموت كما يقول لك. غادي يشوفوا كما يقول لك مقابله طاحنة بيناتهم. غادي تشوف les défenseurs contre les attaquants، غادي تشوف مقابله مليحة. وما ننساوش ثانيك غادي نشوفوا فيك حرب في خط شكون اللي يحتل خط الوسط الميدان فانيك، بال تاع les milieux terrain تاع البارسا مع les milieux terrain تاع جوفنتوس. غادي نشوفوا مقابله متنوعة، غادي نشوفوا مقابله متنوعة. نشوفوا كيما بالك تبان لي انايا جوفنتوس غادي تلعب بحذر، تلعب في la défense، تلعب بالكرات المرتدة. وشنا الجوفنتوس اللعب تاعها معروف، تلعب في ال défense، تلعب les balles طوال، كيفاش البالو من la défense تصيبها رايحة عند ال attaquant. عندهم قراءة اللعب مليح، يعرفوا كيفاش يخرجوا من المنطقة تاعهم. على هذيك رانا نقولوا بلي غادي نشوفوا مقابله جميله، كرات قصيرة للبارسا. البارسا معروفة باللي ما تبلعش اللعب، البارسا تبغي équipe اللي تحلها اللعب ويبغوا يلعبوا بالون كرات قصيرة. حنا غادي نشوفوا مقابله جميلة ان شاء الله بربي، ونتمناو نشوفوا فيها اهداف و le meilleur qui gagne. جوفنتوس مليحة، البارسا مليحة، le meilleur qui gagne. وكما يقول لك غادي نستمتعوا ان شاء الله بالمقابلة، وصحيتو، تبقى على خير.